بس على لسان السوالف. بيها من ليلة عرسنا الأول حكاية تزعل مني عليك. تذكرين عنادي وعنادك على اليمن؟ انت قلت بني اريد وانا قلت لك لا ولد، حتى اشري جناقل واشتري له وياها محبس، ما رضيت ولا رضيت، والزعل سير علينا. ودقت ام الباب تردون الغداء؟ يما المعاشين اصب لكم غداء؟ ما حكيت لي ولا حكيت. كنت اشوفك بالمراية عيونك توصي على قلبك، وانا هم عيوني توصي على قلبك، وكانت حكاية عتب نزعل علينا. كل شيء لو صار نعم الله، بس نظل عنا نزعل سالمين. وارجع الاول واصعد ويصفنا بجناح الغريب. واسمع هدومي، واسمع هدومي غسلتيها بديت، غسلتيها بديت تسبني حيل. الله، ليش عن روحك غريب؟ وليش؟ ليش عن قلبك غريب؟ وليش عن؟ وليش عن؟ وعن وليش؟ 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 وتجرح سنوني اصبعي. الله، وتجرح سنوني اصبعي ويقطع الصفن، ويقطع الصفن الالم جرح بصبعي، اخ صبعي، اخ صوج ايدي، صوج ربعي، لا صوج ايدي ما عرفت شلون اسلم بيها على السلطان بتفور السنة. وارجع الاول، وارجع الاول رسالة اللي بيها عنك الاتصال. كانت دموعك حبر، الله، وكانت رموشك قلم، الله، وكانت خدودك كوابل. مررت شفوفي عليها ومسحت هواية حكي، وصام بشفافك حكي بقد ما محيت، وخضر برمشك حكي بقد ما كتب 20 مرة على الكوابل. وقوة عنك كنت عنك سافريت، كنت تعبانة وغفيت وسافريت، وكان كل باجي بسفرتي، كان كل باجي بسفرتي، كان كل زادي بسفرتك، كان كل زادي بسفرتك، الباجي من حروف مكتوبش على شفوف وبشير. هي المغلس على حكاية خطية، هاي هي تقول عمرك بالسفر وبلا جيه، عادة الشتال المشتول يفصل، ورغوة المبيوق مشروه العشاير، انت لا شتال لا ساطع لا واحد، حتى هم ولا لك بالشام نخلة. هاي هي، هاي هي كلمة السطر الأخير من الرسالة 40 اللي وصلت البصرة عتق الناصري. الله.